غط من روحك شوية، والله العظيم ما يصير هيك، حلل خبزتك. اقول لك لا تظل تصيح، يلا قايم هسه قايم، ما كنت شغل. صياح صياح. شنو هاي؟ ابو ما تيجي تشيل الانقاض، يعني شيل لك طابوقتين وتقعد، ماكو هيك شيء ترى والله العظيم. تعال شيل الانقاض كمل شغلك. ابوي اصبر، تعبت مو تعبت، اصبر اعطيني مجال. اخ تعبت بعد ما ابي حيل، والله حتى لو يطردني خلي يطردني، تعبت. ما مو مال شغلاني هيك، مال عمالاني. شنو هاي؟ اي شو انت شغلك ما عاجبني، جاي سخت، شنو بيك شيء؟ انا جاي اتحمل مسؤولية من وراك، ماكو هيك وضعية. خوش شنو ما عجبك شغلي؟ بطلني، ما مجبور انا اشتغل وياك، شنو الصايع علي يا عمي؟ على أي اساس؟ انا هذا الشغل الموجود، عجبك عجبك، ما عجبك يلا في مالنا، اصلا ما يشرفني اشتغل وياك. والله يا الله فوق قام عمني مني وصي عليه وانا بقد اخوك كبير. والله العظيم ماكو شغل، بس الناس ما تشتغل. حسبي الله ونعم الوكيل.